التلاميذ، تلاميذ الثالثة متوسط، أهلا بكم في قناتكم قناة علوم الطبيعة في هذا التقويم التشخيصي. ونبدأ بالتمرين الأول. ما هو عدد القارات؟ اذكرها. مطلوب منا ذكر عدد القارات وتسميتها. اذكر أهم السلاسل الجبلية الموجودة في العالم. التمرين الثاني، اذكر أهم الأقاليم المناخية الموجودة في الجزائر. وما هي مميزات كل إقليم مناخي؟ إذا نبدأ بحل التمرين الأول. إذا يوجد 6 قارات، وهي إفريقيا، آسيا، أوروبا، أمريكا الشمالية والجنوبية، قارة أستراليا، وأنطاركتيكا وهي القطب الجنوبي. السلاسل الجبلية: في إفريقيا لدينا سلسلتين، الأطلس التلي والأطلس الصحراوي. في أمريكا لدينا جبال الأنديز. آسيا جبال الهيمالايا بها أعلى قمة هي قمة إيفرست. أوروبا لدينا جبال الألب. ننتقل إلى التمرين الثاني. المطلوب منا تحديد الأقاليم المناخية في الجزائر. هناك 3 أقاليم مناخية. أولها إقليم البحر الأبيض المتوسط، ويشمل المناطق المطلة على البحر الأبيض المتوسط، ويمتاز بشتاء دافئ وصيف معتدل. ثانيا الإقليم القاري، ويشمل الهضاب العليا، يمتاز بصيف شديد الحرارة وشتاء شديد البرودة. والإقليم الصحراوي، ويمتاز المناطق الصحراوية من الجزائر، ويمتاز بشتاء دافئ وصيف جاف مع ندرة الأمطار.